مرحبا وشكرا لمتابعتكم تك ميشن. حلقة اليوم مخصصة لحتى نجاوب على أسئلة الصديق خالد سمرة. صديق خالد بعت لي مجموعة من الأسئلة على القناة، الحقيقة كل واحد منها بيستاهل فيديو لوحده. في منهم فيديوهات نحن اوريدي عملناهم رح اخبركم عنهم ونحن عم نحكي، وفي منهم فيديوهات لسه عم نحضرهم وان شاء الله بيطلعوا بالمستقبل القريب. صديقي خالد مثل ما وعدتك، هي اجابات اسئلتك، تابعنا. السؤال الأول: كيفية استغلال الأبعاد البؤرية للتصوير المختلف، طبيعة، بورتريه وهكذا. كنا حكينا بفيديو اختيار العدسة المناسبة لكاميرات سوني. كل ما كان الرقم اللي بيعبر عن البعد البؤري أصغر، كل ما كانت العدسة أعرض، كل ما صارت مناسبة أكثر للمناظر الطبيعية. كل ما كان الرقم أعلى، كل ما صارت العدسة زوم أكثر يعني أبعد، كل ما كانت مناسبة لتصوير البورتريه أكثر. 18 ملم، 16 ملم، 12 ملم، هدول حصرا مناظر طبيعية. 20 ملم لحد 24 ملم environmental portrait يعني تصوير اشخاص ضمن المناظر الطبيعيه. 30 الى 50 هذا اللي بنسميه versatile، يعني الشيء المتنوع استخدامه جدا. ممكن انه نستخدمه للبورتري الى حد ما له ممتاز للبورتري بس فينا نستخدمه، ممكن نستخدمه لتصوير المناظر الطبيعيه الى حد ما. فوق ال 50 بورتري مع استخدامات اخرى طبعا. البعد البؤري الشهير للبورتري هو 85 على الفول فريم، 50 على الكروب سنسور، السوني كروب سنسور تحديدا. 85 بيعطيك بورتري رائع وبيعطيك استخدامات اخرى كمان شوي متنوعه. بتطلع شوي على 90 100 هدول بورتري كمان، وكمان على الاغلب بيكونوا ماكرو. 90 وال100 وال110 على الاغلب بيكونوا ماكرو. 135 اجمل بعد بؤري للبورتري لانه بيعمل كومبريشن على مستويين، بيضغط ملامح الوش وبالتالي بيعطينا جماليه اكثر للوش اللي عم نصوره، وبيضغط الخلفيه بيخلي الخلفيه قريبه كثير من الشخص اللي عم نصوره. البعد البؤري الواسع مناسب للمناظر الطبيعيه، ما بيعطينا هذا الكومبريشن، بالعكس بيشوه ملامح الوش شوي، بيخلي الوش اعرض مما هو عليه، وبنفس الوقت بيخلينا نحس انه الخلفيه كثير بعيده عن الشخص اللي نحن عم نصوره. نجي على السؤال رقم 2: كيفيه استغلال فتحه العدسه للتصوير المختلف، طبيعه، بورتريه وهكذا. اوكي، في جانب مهم من فتحه العدسه الناس ما كثير بتنتبه له. فتحه العدسه بتاثر على الاضاءه، طبيعي كل العالم بتعرف هذا الشيء. بتأثر كمان على العزل، كل ما كانت أوسع كل ما كان العزل أكبر، طبيعي كثير ناس تعرف هذا الشيء. لكن كمان فتحة العدسة بتأثر على الشاربنس، على الدقة. بأغلبية العدسات، حتى أفضل العدسات، حتى الجي ماستر، حتى أي شيء مهما كان غالي، لما بتصور وايد أوبن بيكون السنتر ممكن يكون، إذا العدسة كثير ناجحة السنتر بيكون كثير دقيق، لكن الجوانب بتكون سوفتر، أخف دقة. لذلك لما بتصور مناظر طبيعية أنت بدك الدقة تكون من الطرف للطرف، لما تصور بورتري بدك الدقة بالنص. بالمقابل لما تكون عم تصور منظر طبيعي انت المطلوب منك انك تعطي دقة كاملة من الطرف للطرف، وما مطلوب منك عزل، مطلوب حق الرؤية اوسع. وبنفس الوقت اللي هي نقطة كثير مهمة والناس ما كثير بتنتبه لها، بين F4 و F8 حتى ل F11 مرات بيكون هو الاداء الافضل بالنسبة للشاربنس من الطرف للطرف باي عدسة. وبالتالي بنفتح العدسة اكثر للبورتري، بنسكر العدسة اكثر بالمناظر الطبيعية. سؤال رقم 3: اي بعد بؤري وفتحة عدسة مناسبين لتصوير شخص ضمن منظر طبيعي بدون عزل؟ تصوير شخص ضمن منظر طبيعي بنسميه environmental portrait بالانجليزي. هون في عنا اعتبارات مختلفة عن تصوير البورتري العادي. بالبورتري العادي نحن بدنا عزل، انت هون ذكرت انه نحن ما بدنا عزل لانه بدنا المنظر الطبيعي يكون ظاهر، وبالتالي ما حنصور بفتحة عدسة 1.8 او 2.8. بنفس الوقت نحن عم نصور شخص، وبالتالي بدنا فتحة العدسة تكون قدر الامكان واسعة، ما رح نطلع على F8، ما رح نطلع على F11، برأيي F4 F4 الى F5.6 يعني 5.6 مناسبين للانفايرمنتال بورتري. اما البعد البؤري المناسب بنظري الشخصي هون في اراء كثيره، يعني في ناس بتفضل ان تصور الانفايرمنتال بورتري بال 35، في ناس بتصوره بال 85 مرات. انا شخصيا برايي 24 هو مثالي تماما للانفايرمنتال بورتري، لتصوير الاشخاص ضمن المناظر الطبيعيه. بنجي على السؤال رقم 4: اذا كان لدينا شخصين في الصوره او اكثر، كيف اجعلهم كلهم واضحين ومركز عليهم بدون ان تسلط الكاميرا التركيز على احد منهم ويضيع البقيه؟ هون نفس المبدأ تماما بينطبق، انت ما حتصور فتحة عدسة 2.8 ولا 1.4. اذا كان عندك عتمة كتير واجباري بدك تصور 2.8 على سبيل المثال، خليهم يوقفوا بصف واحد وخلي الكاميرا على نفس المسافة عن الكل، بحيث لما تركز على وجه واحد منهم الكل يكونوا بالفوكس. اما الحل المثالي فهو انك تصور 5.6، بهالحالة في عندك حقل تركيز كافي لحتى تشمل الكل بالصورة ويكونوا الكل ضمن التركيز. يمكن انت سؤالك عن كيف بدك تخلي الكاميرا تقنيا تركز على الكل. هلا هون حتى انت لو تركت الاي اوتو فوكس او الفيس اوتو فوكس، يعني التركيز تلقائي على الوجه او على العين،
رح تجيبهم كلهم بالفوكس لانك عم تطبق هي القاعده، عم تخلي في عندك حقل تركيز واسع عن طريق فتحه عدسه 5.6، وكمان بنفس الوقت عم تخليهم هن قريبين من بعض، مو واحد كتير بعيد ورا وواحد مقرب عنه لقدام اكثر. في نقطة هون لازم اذكرها، انه حقل التركيز او عمق حقل التركيز الدبث اوف فيلد بيعتمد على جانبين، الجانب الاول هو فتحة العدسة وبالتالي بدنا نحلها بال 5.6، والجانب الثاني قديش انت قريب من الناس اللي عم تصورهم. اذا انت عم تصور ناس قراب بعدسة كتير عريضة مثلا حاطط 20 ملم وعم تصور ناس بعاد عنك مترين ثلاثة، حتى لو حطيت 5.6 رح يكون حقل التركيز قليل، بدك تبعد عنهم 6 7 امتار، ساعتها بصير حقل التركيز اعمق وبالتالي بيكونوا كلياتهم ضمن الفوكس. نجي على السؤال رقم 5. عن تصوير بورتري ماذا يفضل الاختيار في كاميرا سوني ولماذا؟ سنجل شوت اوتو فوكس او كونتينيوس اوتو فوكس؟ اقول لك الصراحه انا كونتينيوس اوتو فوكس كل الوقت، ولا بستخدم السنجل شوت باي شكل من الاشكال، بس بخلي عيني مفتحه. هي وين المشكله بتصير اذا انت عم تستخدم كونتينيوس اوتو فوكس؟ اذا في عندك متغيرات كتير، اذا انت عم تصور باستوديو مثل هون مثلا، واقف الشخص قدامك وعم تصوره بفلاش او حتى من دون فلاش باضاءه معينه وهو واقف قدامك، ما حيأثر الكونتينيوس اوتو فوكس لانه الكاميرا ما شايفه شيء ثاني يتغير عنه. بس اذا انت بالطبيعه على سبيل المثال ممكن غصن يمر قدامك، ممكن حيوان يمر بالخلفيه، او اذا انت بشارع مثلا ممكن سياره تمر تسرق الفوكس، بهالحالات السنجل شوت اوتو فوكس بتكون مفيده بالنسبه لك. كاميرات سوني الجديده، يعني اذا انت عم تصور A7 III او A7R3 واجدد، او بالكروب سنسر عم تصور 6400 او 6600 او حتى 6100 اللي هي الارخص فيهم، ما عندك هي المشكله ابدا لانه التركيز التلقائي كثير ذكي، وبالتالي ما حتحس انت اصلا بالفرق بين السنجل والكونتينيوس لما عم تصور بورتري تحديدا. تحس فيه لما تكون عم تصور رياضات، لما تكون عم تصور اشياء متحركه اكثر. نجي على السؤال رقم 6. عن تصوير منظر طبيعي ماذا يفضل الاختيار في كاميرا سوني ولماذا؟ سنجل شوت اوتو فوكس، كونتينيوس اوتو فوكس او مانيوال فوكس؟ هلا في هون نقطه مهمه، بالمنظر الطبيعي انت عم تصور F8 F8 واعلى، عندك ديبث اوف فيلد كثير كويس، ما لازم تقلق اذا انت عندك جبل وعلى جانب من الجبل اجى الفوكس، هي ما مشكله ابدا. لكن مع ذلك ما زال بعض المصورين اللي قدامها خاصه اللي كانوا يصوروا DSLR وانتقلوا للميرورلس بيفضلوا انهم يصوروا بالتركيز اليدوي المانيوال فوكس. انا بعرف انه في كثير عالم بتخاف من المانيوال فوكس وبالتالي رح انصحك بشيء ثاني. حسب المنظر اللي قدامك خلي منطقه التركيز يا اما سنتر يا اما زون، وحرك الزون على المنطقه اللي بدك التركيز اكثر عليها. يعني على سبيل المثال في عندك فور جراوند، بعدين في عندك جبل بالميد جراوند، بعدين في عندك سلسله جبال بالباك جراوند بالخلفيه. انت بدك الجبل هو يكون التركيز الاساسي، فحط الزون على الجبل وصور، ما حيكون عندك اي مشكله حتى لو كانت كونتينيوس اوتو فوكس. بهالحاله حتى فيك تحطها سنجل شوت، كمان مره ما كثير رح تحس بالفرق، بس ايه سنجل شوت هو افضل بهالحاله هي. بحالات تانية إذا كنت أنت عم تصور شيء متوازي، على سبيل المثال أنت بمر بشارع بدك تركز على المنتصف تماما والأشياء تكون متوازية بيناتهم، إذا كنت عم تصور بجامع على سبيل المثال بدك تفرجي القناطر، أي شيء له علاقة بالتوازي أو الخطوط المتوازية أو الخطوط اللي بتلتقي بنص الشاشة، بهالحالة خلي منطقة التركيز هي المنتصف والكاميرا هي بتكفل بالباقي. برجع بذكرك انت عندك عمق حقل تركيز كافي وبالتالي ما حيكون في عندك مشكله بغالبيه الاحيان، بس دائما خلي عينك مفتوحه، الكاميرا وين عم تركز، هل هذا الشيء مناسب ولا لا؟ بنجي على سؤال رقم 7. اي فتحه عدسه هي اكثر حده بالعدسه بشكل عام وعدسه سوني 24105 بشكل خاص؟ كل عدسه في عندها فتحه عدسه هي فيها بنسميها الماكسيمم شاربنس او الدقه الاعلى او الحده الاعلى بدك تسميها مثل ما سميتها انت بسؤالك. هذا الشيء لازم تشوفه لكل عدسه بشكل مستقل، ومو بس هيك. يعني انت ذكرت ال 24105، ال 24105 بفتحه عدسه 4 على ال 24 تختلف عن 24105 بفتحه عدسه 4 بال 70 او بال 105. فبكل فوكال لينث بعدسه مثلا انت ذكرت وحده عندها رينج كثير واسع، زوم وعندها رينج واسع، كل مرحله من مراحل الزوم في عندها فتحه عدسه مناسبه لها اكثر من غيرها. يعني ال 24105 على ال 70 على الاف 4 عم تعطيك شاربنس ممتازه، على ال 105 على الاف 5.6 عم تعطيك شاربنس ممتازه، لكن كل مرحله من المراحل في عندها فتحه عدسه خاصه فيها. علما انه حتى لو عرفت انه هي الشيء المناسب لها، شو رح تعمل؟ ما انت بالاخير عم تضبط فتحه العدسه بناء على الاضاءه، ما انك عم تضبطها بناء على العدسه. هذا الشيء بيساهم باختيارك للعدسه بناء على الشيء اللي انت بدك اياه. يعني مثلا اذا بتعرف انه ال 85 اللي عندك، فلنفترض انه هي ساميانج 85 وبتعرف انه هي على الاف 4 هي الشارب، تاخذها معك وقت عم تصور بورتري باضاءه كتير كويسه، وبالتالي بتخلي انت الشاربنس تبع البورتري تبعتك على الاف 4 ممتازه جدا بهالعدسه. يعني الى حد ما رح تساهم باختيارك للعدسه اذا عندك اكثر من خيار. اما بالاحوال العاديه فانت عم تضبط فتحه العدسه بناء على الاضاءه او على العزل اكثر منك عم تضبطه بناء على الحده او الدقه او الشاربنس اللي بتقدمها العدسه ضمن هذا الشيء.
شكرا لك واعذرني على كثرة الأسئلة من عيوني، وشكرا كثير على أسئلتك، وبشجعكم جميعا تقدموا لي هالنوع من الأسئلة، وحتى فينا نعمل سيشن لايف لحتى نجاوب على أسئلتكم بأقرب فرصة. إذا مهتمين اكتبوا لي التعليقات وإن شاء الله بنعملها بأقرب فرصة ممكنة. وأي أسئلة عندكم إياها انشروا لي إياها، وإذا كانت بتكفي فيديو كامل رح نعمل لها فيديو كامل. شكرا كمان مرة للصديق خالد سمرة، شكرا لكم جميعا على المتابعة. ما تنسوا تشتركوا بالقناة، وأنا بشوفكم بالفيديو القادم.